استغفر الله يا ربي، الهي شو نسوي بحياتي اني؟ بيبي جوعان اريد اكل. عقل؟ شو نسوي بالعقل؟ مو غير اريد اتعقل. بيبي يا عقل، اريد اكل زكنبوت. عنكبوت؟ قرصة تكون يا عنكبوت. زمان اذا جعت لو تروح تشوف شكل بالثلاجة، لو تنتظر ست الحبايب تسوي لك اكل. اتطورت الدنيا وصارت تقدر تتصل بالمطاعم وتطلب دليفري، واكيد الدنيا بقت تتطور وهسه تقدر تطلب اكلك اونلاين. ويا تطبيق طلباتي جبنا لك اكبر عدد من مطاعم العراق وجمعناها بتليفونك. هذا الحكي الزين، من خلاله راح تشوف اكلات كل مطعم واسعاره وتطلبها بسهولة وبدون اي اجور اضافية. كل اللي عليك تحمل التطبيق وتحدد مكانك وتطلب الاكل، وراح يوصل باسرع وقت الباب البيت. وطلباتي انت اختار واحنا نحتار. خل اروح اجيب تليفوني احسن لي. ولك وين تريد؟ انزل تطبيق طلباتي. من جر عباتي؟ اسرائيل جر عباتك، يريد ياخذك وياه ما ترضين تروحي. ولك تعال تعال. راح وما قال لي شي يريد خطيه.